الحمد لله، هذا الموسم اللي كتعتبر اول موسم كيشارك معنا واحد النادي اللي يبعد على مدينة الدار البيضاء 200 كيلومتر، اللي هو نادي ستاد مراكش، اللي كنشكرهم من هذا المنبر. الى غير ذلك، كاين عندنا نادي من الجديدة اللي مشارك معنا حتى هو في Golden، يعني باش هاد الوليدات غادي يعني chaque semaine، يعني مرة داخلين مرة خارجين، باش غيتحملوا عناء السفر. فالحمد لله، كنعرفوا من ان كاين منتوج، كاين عندنا منتوج كروي، اضافه الى مشاركة اكاديمية محمد السادس. وهذا الموسم شفنا المشاركة حتى ديال نادي الوداد البيضاوي، اللي الحمد لله كيبين على المستوى ديال البطولة والمستوى التنافسي الكبير اللي كتعرف البطولة عندنا. سمعت بخصوص عن الغلاف، كنعرفوا ان دوري يعني كتحس واحد الغلاف مالي كبير، يعني انك تنظم دوري بعده فرق وعندنا طول الموسم. شنو يعني الممولين ديالكم في هذا الاطار؟ عندنا خصاص كبير في التمويل، كنقتصروا فقط على cotisation ديال les clubs au départ، يعني ما كيتعداش 1000 درهم حتى 1500 درهم على طول الموسم. فعبد ربي ولا الاخوان اللي معايا كنديروا واحد المجهود كبير. الموسم ديالنا الرابع، يعني كيف ما كتشوف الحمد لله اجواء عالميه، كاينين بزاف ديال les charges واللي كناخذوا على العاتق ديالنا وكنزيدوا من جيوبنا الحمد لله، في سبيل التطوير لهذا المستوى التقني ديال الوليدات. والحمد لله مع الاشتغال ديالنا، مع التطوير، كنحاولوا اننا نبحثوا على المسوقين وعلى المستشارين اللي يدعمونا واللي يعني فهمتي يخلونا اننا نشتغلوا اكثر اكثر ونعطيو اكثر اكثر. كلمة اخيرة اخويا اسماعيل. كلمة اخيره، كنبغي نشكركم بعدا على الحضور ديالكم والمشاركة ديالكم معنا في هذه التظاهرة هذه. من هذا المنبر كذلك كنطالب من يعني المسؤولين. الحمد لله البلاد ديالنا مقبله على تنظيم كاس العالم، وكتعرف لما لا نقدروا يكونوا الوليدات من هنا، من هاد الصغار اللي كنتفرجوا فيهم اليوم، انهم يكونوا لاعبين لما لا مع المنتخب الوطني في التظاهرة ديال كاس العالم 2030. يعني كنطلبوا لما لا انه نتلقاو شي مساعدات يا من الجامعة الملكية لكرة القدم يا من العصاب. والحمد لله كاينه بوادر في هذا الباب هذا ان شاء الله اللي غادي تظهر للعيان في المستقبل. شكرا اخويا اسماعيل. شاركنا ب les catégories U9، U10، U11، U12 اللي تابعه الوداد Football School. الحمد لله كاملين بهم دازوا ال barrage، ودابا المهم هو الوليدات يدوزوا وقت زوين ويدخلوا في les compétitions بحال هكا. هادشي هو اللي كيخلي الدراري يتطوروا. انا بالنسبة ليا ملي كنشوف دابا الوداد، l'école ديال الوداد، comme responsable d'école الوداد، من ال U9 ال U12 في l'école كاملين غاديين في مسار ناجح، لا في les championnats بحال Golden لا في la ligue، وحتى les catégories de centre de formation، عندنا ال U14، ال U15، ال U16، ال U17، ال U18، كاملين دازوا les phases finales ديال les championnats nationaux. donc كنلاحظوا ان العودة ديال مدرسه الوداد و le centre formation الوداد بقوه. السؤال الاخير اخويا مهدي، الجماهير الوداديه. وكنقول جماهير، دابا راه الوداد الحمد لله بالنسبة l'école وبالنسبة le centre formation غادي في المسار الصحيح. Oui، الجماهير الدور ديالها هو le support، donc كيف ما ديما كنحتاجو الدعم ديال الجماهير. والحمد لله l'école ديال الوداد ان شاء الله كاين بزاف د الحوايج اللي جايين. شكرا.